بونسوار صبايا، كيفكن؟ اليوم عنا فيديو جديد مميز كتير، سهل جدا، ما بده مكونات كتير بس نتائجه كتير حلوة. اليوم عندي مقشر الورد بطريقة جديدة، أول مرة بنعملها. نحن أكيد عاملين مقشرات كتير بس هيدا مقشر الورد بالزيت عاملته بطريقة جديدة. فقبل ما ببلش الفيديو بليز ما تنسوا تعملوا اشتراك، تفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد، وحطوا لايك وحطوا كومنت حلو مثلكم. فما بدي طول عليكم اليوم، بدي خلي الفيديو يكون كتير سريع. خلينا نبلش. تناول مقشر الورد. لا لحظة، احط لكم الوردة تبعيتي اللي بتفائل فيها. هيدي وردتي اللي بتفائل فيها، ما بعرف ليه. تناول مقشر الورد نحن بحاجة لسكر أكيد، بحاجة للون أحمر، لون زيتي أو مايكا، فيكم تحطوا مايكا. بحاجة لعطر الورد أو زيت العطر اللي هو الورد. لحط فيه كمان زبدة شيا مع زيت جوز الهند، أنا دوبتهم هون، ملعقة ونص زبدة شيا وملعقة ونص زيت جوز الهند. في عندي هون زيت لوز حلو، عندي ورد مجفف، عندي صابون مبروش مثل ما شفتوا، هو بيجي جاهز هيدا هيك حبيبات كتير صغيرة، فيكم تستغنوا عنه اكيد، انا مشان يعطيني رغوة شوي. وبدي ضيف له كمان بولي سوربيت 80 اللي هو البولي سوربات 80. ليه ضفنا له البولي سوربات 80؟ لانه بدي حط زيت جوز الهند مع زبدة الشيا، ما بدي اياه كتير يطيليس. بتعرفوا شو معناتها يطيليس؟ يعني هيك يدبق ويلزق ويطلع كتير مزيت على البشرة. فمشان هيك حطينا له البولي سوربيت 80. فهيدول مكوناتنا لليوم. هلا خلينا نشوف التطبيق. هلا اول شي بدي حط كوب من السكر اكيد، بدي حط ملعقة كبيرة من الصابون المبروش. مثل العادة صبايا نسيت الملعقة، بعتذر منكم انا. ملعقة كبيرة من الصابون المبروش. بدي ارجع احط فوق منهم من زبدة الشيا وزيت جوز الهند ملعقتين كبار. بدي احط نص كوب زيت لوز، اكيد بدنا نبلش نخلط. هلا انتو بخصوص الزيت، زيت اللوز فيكم تقللوا او تكتروا حسب ما انتو قد ايه بدكم المقشر يكون فيه زيت. يعني انا بحب المقشر عندي ما يكون كتير فيه زيت، يعني بحب شوف حبيبات السكر، ما بحب شوف الزيت بقلبه كتير. ففيكم انتو تبلشوا تزيدوا الزيت شوي شوي وتشوفوا كيف بيطلع معكم. يعني ما تزيدوهم دفعة واحدة. هلا صار وقت ضيف اللون اللي هو الاحمر. بضيف اكيد نقطة نقطة، هيدي بعتقد بدها بعد، وببلش بخلط. ما نضيف اللون اكيد كله مع بعضه، احسن ما يطلع لي لون بعدين يعطيني كتير لون احمر ويبلش يطبع على الجسم. فمنحط كمية بسيطة من اللون، يعني حلو يكون هيك لونه ناعم خفيف. شفتوا اللون هلا عطاني على زهر، كتير حلو لونه. انتم ما ملاحظين لبست لكم احمر، ضفيري حمر، سويتهم اللون الفيرني احمر، كل شيء احمر ليتماشى مع الجو، عرفتوا؟ لا ما تصدقوا، ثاقبت هيك بس. ليكوا اللون شو حلو. شفتوا حبيبات الصابون كمان؟ اذا ما لقيتوهم هيدول بالسوبر ماركت، انا بلاقيهم بكيس بيجوا هيك، شفتوا
بيجوا هيك حبيبات صغيرة كتير حلوين، بيطلعوا مع المكشر، بيعطوا رغوة وكمان بيقشروا يعني. اوكي هلا صار في يضيف وينهم؟ هون حطيت انا بوليسوربيت مع الزيت العطري. حطيت 3 جرامات زيت عطري وحطيت 3 جرامات بوليسوربيت. مثل ما قلت لكم البوليسوربيت 80 بيمنع لي زيت جوز الهند مع زبدة الشيا ما تزيت وتطلع مزيتة كتير، يعني المكشر يطلع كتير مزيت، فهيدي بتعدل لي المكونات مع بعضها. هات لنشم الريحة. يا عين كتير حلو. وهلا صبايا من بعد ما اكيد خلطناه وهيك بهيدي النقطة فينا نصير نضربه بالخلاط الكهربائي اكيد ليعطينا ملمس ناعم كتير كتير، ما السكر ما يجرح لنا ايدينا او هيك. عادة المكشرات اكيد ما بيعملوها بالمضرب، بس انا حبيت ساويها لنعمل شكل جديد للمكشر. من بعد ما ضربته ليكو شو حلو، ما بخبركم بهيدا المضرب ضربته اكيد بمضرب اللي بنضرب فيه الصابون على الطريقه البارده، مخصصته بس لهالمنتجات. ليكو كيف طلع. لغسل بس الملعقه لحظه. طلع شكله رائع جدا، ما بخبركم الملمس. ليكو شو ناعم مثل الكريم، كتير حلو، ريحه الورد. كتير حلو صبايا تضربوه بالمضرب الكهربائي، بيعطيكم شكل ناعم، ولما بتستعملوه على الايدين وعلى الجسم بتحسوا بطراوه مش طبيعيه. هيدا المقشر عالي الترطيب صبايا لانه فيه زيت لوز حلو، زبده شيا، زيت جوز الهند عم بسعد، وفي كمان شو كمان حطينا، وزيوت عطريه اكيد. حطينا زيت الورد اللي بياخد العائل الريحه يعني طالعه بكل الاوضه اللي عم بيشتغل فيها. مقشر رائع جدا، ما بده صبايا مواد حافظه. فيكم تحطوا انتم مواد حافظه اذا بدكم المنتج يضاين اكثر من سنه. انا ما بحط صراحه بمنتجاتي، ببيع منتجي هيك بدون مواد حافظه. واهم شيء لما بدكم تعرضوا منتجكم للزبون تقولوا له انه ما يوصلوا مي. اكيد انا ببعت مع المكشر ملعقه خشب، بينباعوا وين ما كان، خاصة بينباعوا كمان عند محلات اللي عندهم ببيعوا اشياء للبارتيز وهيك لأعياد الميلاد. بيجي هيك كيس في بقلبه تقريبا شي 50 ملعقة خشب، كتير رخاص. بحطها مع المكشر، بلزقها مع المكشر، بحط لها ريبونة بتطلع كتير حلوة. بينكتب على المكشر انه ممنوع يوصلوا مي، وبنحتفظ فيه ما يكون فيه رطوبة يعني. وبينشل اكيد بالملعقه. يعني انا كيف بستعمل المكشر تبعي، بشيل قبل بالملعقه، بحط بصحن صغير وفوتهم على الحمام، بستعملهم واكيد هيدا بيتسكر وبينحط بمحل جاف. صبايا المكشر ما بخبركم قد ايه حلو. هيدا بطريقه جديده، كانكم عم تشيلوا كريم، عرفتوا؟ ليك كانه كريم لما ينضرب بالمضرب الكهربائي بيطلع ما بخبركم قد ايه حلو. قد ما عم اقول لكم يعني، لانه فعلا صبايا بجنن. بيعطي تقشير كتير حلو، بيعطي ترطيب، بياخد العقل. فيكم تستعملوه على جسمكم كلياته. واهم شيء يعني انا بستعمله للقدمين. هلا داخلين على فصل الشتاء، وبتعرفوا قد ايه القدمين او الاجرين بيكونوا كتير جافين. كتير حلو للقدمين صبايا، بيعطي ريحه كتير حلوه، ريحه نظافه يعني، عرفتوا؟ فبتمنى تجربوه تستعملوه. وفيكم كمان لا بتعرفوا انتو الزينه وهيك فيكم ترشوا عليه ورد فيعطي جمال. اكيد تخلطوهن هيك شوي بس من فوق. ليكو صبايا هلا بنزينه وبنحطه بالمرتبه. شوفوا الجمال. وهيدا المقشر بالشكل النهائي.
مش مقشر الورد بشكل جديد أكيد. بناسب جميع أنواع البشرات. وأكيد بعد التقشير لازم تحطوا مرطب، يعني مقشر زائد مرطب. ما فينا نعمل تقشير للجسم من دون ما نرطب جسمنا. بتمنى يكون الفيديو عجبكم. بليز ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لايك وشير وتفعلوا الجرس ليوصلكم كل شي جديد. ميرسي.